عاجل. رئيس الكاف يفاجئ ويزلزل الجزائر قبل قليل بهذا القرار حول مشاركة منتخب الجزائر في كأس الأمم الإفريقية 2024. تفاجأ وغضب كل الشعب الجزائري قبل قليل لحظة خروج رئيس الكاف موتسيبي بتصريح عاجل بعد وصوله إلى المغرب، ويعلن عن قرار مزلزل حول منتخب الجزائر ومشاركته في كأس الأمم الإفريقية 2024. وإليكم باقي التفاصيل وتصريحه الكامل. لا يزال الجزائريون يتذكرون خيبة الأمل والصدمة الكبيرة التي تعرض لها منتخبهم خلال تصفيات مونديال قطر 2022 أثناء مباراة الجزائر والكاميرون، حيث كانت الجزائر قد ضمنت بطاقة التأهل لمونديال قطر خلال وقت المباراة، لتأتي الصدمة في الوقت الإضافي للمباراة خلال آخر دقيقة بهدف قاتل من الكاميرون كما سماه المعلق، لتنتزع به الكاميرون بطاقة التأهل لمونديال قطر، ويعم الحزن والصمت على ملعب مصطفى تشاكر الذي كان مكتظ بالجماهير الجزائرية. وتفاجأت وزلزلت مرة أخرى الجماهير الجزائرية قبل قليل بتصريح عاجل من رئيس الكاف موتسيبي، حيث وحسب ما نشرت العديد من الصفحات الإخبارية على مواقع التواصل، فإن رئيس الكاف موتسيبي وبعد وصوله إلى المغرب ولقائه برئيس الجامعة المغربية لكرة القدم فوزي لقجع خرج بتصريح عاجل قال فيه أن منتخب الجزائر قد يمنع من المشاركة في كأس الأمم الإفريقية 2024، وذلك بسبب العقوبات المفروضة عليه بسبب المخالفات التي ارتكبتها الجزائر سابقا، كمنع طائرة المنتخب المغربي من دخول الجزائر للمشاركة في البطولة القارية، وهذا ما أحزن كل الجزائريين.